بصور معاكم من المطبخ. اه والله كانت عندي عزومه اول امبارح، وامبارح ما كنتش قادره اعمل اي حاجه خالص، والنهارده كانت عندي عزومه ولسه الناس ماشيين ما كملوش نص ساعه، ولقيت بقى الرسايل على الفيس: يا ميرو فين الخمس دقايق مع ميرو، فين الخمس دقايق. والله يا جماعه تعبانه ومش قادره ومرهقه، لن نسمح بالكسل ولن نتهاون، واولهم تيري حبيبه قلبي ونانا حبيبه قلبي برضو. فانا عايزه اقول لكم ان انا قلت سريعا كده اقول لكم كلمتين مهمين، عشان انا اتسالت عليهم اكتر من مره. انا مظبطه على فكره الناحيه دي عشان التصوير، انما لو شفتوا الناحيه دي كلكم هتعملوا لي بلوك ومحدش هيتفرج عليا تاني ابدا. بصوا هوريكم عشان تعرفوا الصراحه بتاعت ميرو. بصوا المنظر، شايفين؟ ايه رايكم؟ عمركم شفتوا صراحه اكتر من كده؟ شايفين؟ هو ده مطبخ ميرو اللي هريانه منظفات طول النهار. شوفوا مطبخها عامل ازاي. ايه هو او ايه هي الصفه اللي موجوده في الراجل ما ينفعش نكمل معاه وهي الصفه دي موجوده فيه؟ او بمعنى تاني، ايه هي الصفه اللي موجوده في الراجل ما تكمليش معاه يا ميرو؟ طبعا كلكم متخيلين متصورين ان انا هقول اول حاجه الراجل البسباص بتاع الستات اللي كل شويه يروح يعمل علاقه هنا وهنا وهنا. معايا انا الموضوع مختلف تماما، والله العظيم يا جماعه انا بقول لكم بما يرضي الله. الموضوع بالنسبه لي حسبه مسلم بيها. لو انت ما احترمتنيش وما قدرتنيش وما احترمتش نفسك وما احترمتش سنك وما احترمتش بيتك وما احترمتش ولادك، فانت مالكش تمن عندي. وانا اسفه لو الفيديو ده هيتقال في بعض الكلام مش المفروض ان هو يتقال. انت مالكش تمن عندي، مالكش سعر عندي. اوعى تفكر ان انا هبقى ميته بقى عليك وخايفه عليك وقلقانه عليك وطول الوقت متلهفه والشغف واخدني ان انا كل شويه اكلمك ويا بابا ويا حبيبي واطمن عليك وانت فين. لا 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 لا، اعمل اللي انت عايزه. مش السكه دي عاجباك ومريحاك، مع السلامه بعيد عني. اوعى بقى تطلب مني وتقولي اصل انتي قصرتي، اصل انتي. لا، لو انت باقي عليا انت كنت كلمتني وكنت استحملتني لو انا عندي ظروف معينه، تعبانه بقى، ضغط اولاد، مش عارفه ايه الكلام ده كله. لكن انت استسهلت وانا كمان هستسهل مش هشغل دماغي بيك. لا انا ما ينفعش معايا الطبع ده، انا اتطلق. ماشي حبيبه قلبي، روحي اتطلق، ما عنديش اي مشكله خالص. لو انت واقفه على ارض صلبه وهتقدري تصرفي على نفسك وتصرفي على اولادك وتقدري تكملي حياتك معاه، يعني مع حد غيره او مع نفسك، وعندك كل الظروف اللي تسمح لك بكده، اتفضلي، ما عنديش اي مشكله في كده خالص. لكن علشان تقولي انا هتطلق وانا ما ينفعنيش الطبع ده وتروحي بقى انت تترمي في الشارع ولا يدور لك على شقه ايجار وتفضلي تتمرمطي كل شويه من هنا لهنا، ولا معتمد على سكه محاكم ولا الكلام ده كله، ربنا معاكي، ربنا معاكي. طيب في صفه تانية اللي هو انا جوزي ابن مامته قوي، مقدور عليها، والله العظيم مقدور عليها. لو ابن مامته ما بيأذيكيش وما بيضركيش بس كل حاجه بيروح يقولها لها، خلاص هتعملي ايه؟ يعني لو هو يا ستي يعني بيدور على الحنيه مع ماما ومفتقدها معاكي، حاولي تغيري من نفسك شويه في الحته دي. لو هو شايف ان اكل ماما مش، حاولي اتعلمي من ماما. لو هو مفتقد ان انت وماما علاقتكم، حاولي تحسني علاقتك بماما، بس مش دي الحاجه اللي هتخربي علشانها البيت ولا ما تكمليش علشانها. وفي عيوب كتير قوي. الكذاب، يا سلام بقى على الكذاب. الكذاب ده شيء سيء جدا، وكفايه ان هو طول الوقت، وبالذات بقى لو انت كاشفه كذبه، يا سلام على شكله قدامك هيبقى عامل ازاي. انا معاكي ان انت هتبقي ولا عارفه تحترميه ولا عارفه تصدقيه ولا عندك ثقه فيه ولا متاكده ان اللي هو بيقوله ده صح ولا غلط. ولكن لو كذبه يعني برضو نفس الكلام ما بيضركيش، ما هي في عيوب يا جماعه تقدري تكملي بيها وفي عيوب مستحيل تقدري تكملي بيها. زي ايه؟ زي الادمان، ربنا يعافينا. وما بقصدش بالادمان اللي هو السيجاره، السجاير اللي بيشربوها مع بعض وتفاريح ومش عارفه ايه والحاجات دي اللي هي انا اسفه يعني السجاير اللي مش عايزين بس نخش في تفاصيل، الحاجات اللي بيعملوها مع بعضهم قاعدين على القهاوي والكافيهات ومش عارفه ايه، مفيش مشكله يعني الموضوع ده مقدور عليه، مقدور عليه. انما الادمان بقى اللي هو مش عارفه ايه واللي بتصرف عليه مبالغ الباهظه واللي يوصل ان هو لازم ياخد الجرعه في الوقت المعين والميعاد المعين، دي كارثه، دي كارثه وربنا يعافينا. وده من ضمن العيوب اللي يقول لك ما تكمليش. لو هو عايز يتعالج كملي معاه وامشي معاه في المشوار واستمري، انما لو هو حابب الموضوع مستمر فيه ما تكمليش. بالنسبه لي بقى العيب الكارثي اللي انا كاميره ما اقدرش اكمل بيه ساعه ولا اقعد بيه ساعه واحده ولا يوم واحد: البخل. البخل يا جماعه،
البخل وما ادراكم البخل، اقسم بالله لو معاه ميه المحياه ما اقدر اعيش معاه يوم واحد. انا بتكلم عن نفسي. الا البخل، خدي بالك، البخيل ده مش هيبقى بخيل في الفلوس بس، لا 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 لا، ده هيبقى بخيل في المشاعر، هيبقى بخيل في الماديات، هيبقى بخيل في، مش حنين عليكي، مستخسر يقولك كلمة حلوة، مستخسر يديكي مشاعر حلوة، مستخسر يتكلم، حتى الكلام، حتى البخيل هتلاقيه بخيل في الكلام. سبحان الله. يعني عارفين انتوا الراجل اللي هو اللي هو المعار، اللي هو طول ما هو قاعد وانا وعملت وسويت وبتاع مش عارفه، انا ما عنديش مشكله مع الراجل ده خالص، بالعكس النوعيه دي بتضحكني، بتضحكني. انما الا البخل يا جماعه، مش قادره اتخيل ان انا ابقى عايشه مع واحد بيعد عليا النور اللي شغال، الكهرباء، بيعد عليا اللقمه، كان فيه هنا كام برتقانه، وكان فيه هنا كام حته بانيه، وكان فيه هنا اقول له احنا عايزين كذا، لا اقول له احنا عايزين لا مش عارفه ايه احنا عايزين، لا وليه ولازمته ايه، انا عايزه اجيب لي نفسي مثلا شنطه وكذا، لا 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 ولازمتهم ايه، مشي نفسك، هم اهلك يجيبوا لك، هو انت معاكيش ده. وخلي بالك ان البخيل ده هيبقى باصص للي معاكي، حتى لو اهلك بيساعدوكي عشان عارفين طبعا، هيبقى باصص للي معاكي. الا البخل، انا انزل اشتغل اي حاجه اي حاجه، يا رب حتى اخدم في البيوت، ولا اني اعيش مع واحد بخيل ساعه. وخدوا بالكم انا في ناس يعني لما كانت تيجي تنصحني كنت اقولها اديله فرصه، جايز دلوقتي معهوش، استني بس عليه شويه كده، ممكن تكون الفتره دي مزنقه معاه. انما صدقوني لو هو ده طبعه ما تكمليش، ما تكمليش، اسمعي كلامي. قد تكونوا تتفقوا او تختلفوا معايا، انا عارفه ان في عيوب كتير قوي، بس الفكره كلها يا جماعه ان احنا دلوقتي بقينا في زمان صعب. ملخص الكلام اللي انا عايزه اقوله النهارده علشان خاطر ما اطولش عليكم، ما بقتش حابه ان انا اطول قوي علشان ما تزهقوش، ان لو في عيوب تتعدى عدوها. الطلاق والانفصال ما بقتش حاجه سهله، والاولاد هم اللي بيدفعوا الثمن. لو انت متجوزه واحد بخيل، حاولي على الاقل، البخل ما بيتغيرش على فكره، مش النهارده بخيل بس بكره ان شاء الله هيبقى كريم وربنا يفتح عليه وخلي بالك لو جوزك ظروفه ضيقه، ومع يعني الدنيا ضيقه معاه، مرتبه قليل لكن هو معهوش، عشان كده هو ماسك شويه مفيش مشكله، انما لو معاه وبخيل دي بقى كارثه، كارثه بكل المقاييس. اللي يتعدى عدوه، واللي يمشي مشوه، وربنا يصلح حالكم وحالنا جميعا، وادعوا لي خلاص المطبخ ده على خير. بحبكم في الله، واشوفكم الخميس الجاي اجمل متابعين.